شنو السورة السابقة لسورة الرعد؟ في ارتباط بينهم؟ واضح؟ شنو في ارتباط بين السورتين؟ إن الله سبحانه وتعالى أطمئن يوسف لما أخوانه يعني حاولوا يأخذون كذي، فنشوف ليه نهاية سورة يوسف إنه كان عنده طمأنينة يعني يوسف. صح؟ بس مو كامل. لا مو قضية مكامل. إذا تصير سورة يوسف سورة الطمأنينة. ولا شنو؟ صح فيها طبعا. صح فيها. احنا شنو قلنا؟ قلنا كل سورة هي نفس السورة فيها من مواضيع السورة اللي بعدها، لكن لما تأتي وتسلم للسورة الثانية، السورة الثانية تاخذ خلاصة ما في السورة الأولى. الآن يعقوب عليه الصلاة والسلام ما كان قلق ولا لا؟ ويوسف عليه الصلاة والسلام كان قلق ولا لا؟ متوتر. اخوان يوسف من اللي فعلوه كانوا قلقين وخايفين ولا لا؟ جماعة مصر ما كانوا قلقين من تفسير الرؤيا ان بيكم مجاعة وبيكم كذا وكذا؟ وش اللي حصل في كذا مواقف؟ يعقوب عليه الصلاة والسلام الله عز وجل طمئنه ولا لا؟ يوسف الله عز وجل طمئنه على أبوه وأمه وأهله ولا لا؟ أهل مصر ما ارتاحوا لما استلم يوسف واجتاز فيهم الأزمة أزمة القحط وغيره ولا لا؟ أخوان يوسف ما كانوا خايفين من ردة فعله؟ صار الآن العزيز هو بيبطش فيهم، قال لا تثريب عليكم ولا أحد بيكلمكم اليوم يغفر الله لكم. فطمأنينة طمأنينة طمأنينة. بعد ما هذا رفع أبويه على العرش وخروا له سجدا، كل الآن موضوع طمأنينة. مع أن سورة يوسف إيش موضوعها؟ من يذكر؟ العلم كان دليل على شيء فيها. كان موضوع الحب. كيف يتعامل؟ ضرب الله عز وجل صورة المحبين، حب الأب لابنه، امرأة العزيز ليوسف، وأيضا حب يوسف لله عز وجل سبحانه وتعالى. كيف أحب الله عز وجل يوسف جعله من المخلصين. صحيح؟ عندنا مقصد السورتين مثل ما تفضلتي الآن، مقصد السورتين سورة يوسف هذا مقصدها. طيب سورة الرعد أتت تبين اللي يصير في طريق المحبة مع الله عز وجل يلتزم فيه صح، والله عز وجل سبحانه يعطيه الراحة والطمأنينة اللي كثير من الناس فاقدينها.